صباح النور. أهلا وسهلا بكل المتابعين للقاءات جمعية نشاز. شكرا على المشاهدة والاستماع والتفاعل بعد ذلك معنا. هذا لقاء أول من صنفه بالنسبة لجمعية نشاز، لأنه يتم في ظروف استثنائية. المرة هذه اخترنا موضوع أثار وباء الكوفيد 19 أسباب وسبل الخروج منه، لكن من الأول نذكر أنه المطلوب هو على المستوى الاجتماعي والاقتصادي ودور الدولة. ماناش باش تناولوا جميع الجوانب العديدة المتصلة بهذه الجائحة. احنا دونك استدعينا اليوم أصدقاء نقدمه لكم بسرعة. عندنا السيد الطاهر عبد السلام نقدمه، وهو خريج مدرسة بوليتكنيك والمدرسة الوطنية للإحصاء والإدارة الاقتصادية بباريس، دكتور دولة في العلوم الاقتصادية، أستاذ التعليم العالي، شغل خطة مدير مخبر الاقتصاد والتصرف الصناعي بمدرسة بوليتكنيك تونس، أستاذ محاضر بالعديد من الجامعات الفرنسية، له العديد من الدراسات الاقتصادية لفائدة البنك العالمي والبنك الأفريقي للتنمية، المكتب الدولي للشغل، ومؤسسات وطنية كالمعهد الوطني للإحصاء مثلا. تتعلق أبحاثه بمجالات السياسات العمومية التعديلية، وكذلك في مجال الطاقة والمحيط والحيطة الاجتماعية والمالية العمومية. المتدخل الثاني هو ماهر حنين، هو عضو جمعية نشاز وكذلك عضو المنتدى التونسي للحقوق الاقتصادية والاجتماعية، أستاذ فلسفة مجاز في علم الاجتماع، وهو يحاول ضمن الدراسات المهتم بها وكذلك حتى في إطار الدكتوراه اللي يعد فيها أنه يجند الفلسفة وعلم الاجتماع لفهم المجتمع التونسي في تطوراته في ديناميكيته الحالية. هذا يعني الهاجس نتاعو، وله العديد من المقالات ينشرها في سواء في مجلة المغرب مثلا أو في مجلات وصحف يومية، تتناول دائما المواضيع المتعلقة بخاصة الجوانب المنسية غير مرئية في المجتمع التونسي، وخاصة ما يسميه هو مجتمع الهامش، اللي له أصدر زوز إصدارات، مجتمع المقاومة، وحاليا ينشر كذلك عنوان جديد اسمه سوسيولوجيا الهامش زمن الكورونا. هذه إذن بصورة سريعة تقديم للضيفين. نبداو بالمحور الأول، سي طاهر عبد السلام، حول التداعيات الاقتصادية للأزمة. ما هو تحليلكم الوضع الراهن وتداعياته الاقتصادية القابلة للقيس، معناها ميزورابل، مباشرة اليوم فاش تتمثل صورة، وشنو هي آفاق تطور الوضعية على مستوى الانعكاسات الاقتصادية للجائحة؟ شكرا سي محمد، وعلى جمعية نشاز على هذا الاستضافة، وتحية لسي ماهر حنين اللي مش يشارك معنا في النقاش هذايا، وبالطبيعة تحية لكل اللي مش ينجم يشوف التدخل وهاللقاء هذايا. شوف سي محمد، الأمور عندها شيء من الوضوح. هو الوضعية الاقتصادية والاجتماعية نتاع تونس كانت صعيبة قبل الوباء هذا. يعني كنا في المدة الأخيرة نسبة نمو 1% تقريبا العامين السابقين، وقت اللي نعرف واللي نسبة تطور ديموغرافي هي تقريبا 1%، معناها في الحاصل ما ثماش نمو لدخل الأفراد ولا دخل الناس. بالوباء هذا بالطبيعة جزء كبير من الحركة الاقتصادية توقف، يعني قطاعات مختلفة
توقفت نشاطاتها بنسب كبيرة. التقديرات والاحتمالات من مختلف أطراف، مثلا اللي تعامل معاه الحكومة التونسية وصندوق النقد الدولي، عمل دراسة اللي على أساسها أعطيه قرض أخير من جملة القروض اللي أعطاها البلدان المختلفة. التقديرات متاعه هو كونه تراجع نسبة النمو ب 4.3%. ثم دراسات أخرى تقول تقريب 4% على مستوى دولي هذا تونس. ثم دراسات أخرى تقول كونه نسبة النمو للناتج العام نجم توصل حتى ل 6%. دراسات أخرى تقول كونه تنجم تكون تراجع، يعني الاقتصاد وتراجع الناتج ينجم يكون أقوى، يوصل حتى ل 10%. مثلا في فرنسا تقريبا الاحتمالات نتاعهم كونه ينجم تراجع النمو نتاع الناتج العام نتاعهم حتى يوصل حتى ل 10%. هذا الكل مربوط باش مربوط المدة نتاع الحجر، يعني نتاع توقف النشاط هذاش باش طول، والقدرة كونه في المدة المتبقية من عام 2020 كيفاش تنجم النشاطات ترجع تخدم، شنو هي النسبة اللي ترجع بها القطاعات الاقتصادية في التحرك. وبالطبيعة كما لاحظوه حاجة بسيطة، كونه قطاعات اللي هي تتضرر من أكثر من غيرها. مثلا كل ما هو خدمات سياحية تقريبا وقفت، يعني اوتيلري، ريستوراسيون، سيرفيس من نوع هذوما تقريبا 90% منهم. بالطبيعة النقل الترانسبور وقف. وزاد كل ما هو ثم قطاع يشغل برشا ناس اللي هو باتيمون كونستركسيون تقريبا وقف. صناعات معملية وبالاخص اللي مصدرة بالطبيعة نقصت نسبة الحركية متاعها يعني بجانب كبير. هذا باش ينتج عليه بالطبيعة، باش ينتج عليه نمو في البطالة، مش في المدة هذه وين الحركة واقفة برك، بل من بعد بما أنه النشاطات الاقتصادية مش ترجع بصفة كاملة في المدة طويلة، يعني أشهر، بحيث نتوقع والمتوقع كون نسبة البطالة مش تزيد. من ناحية أخرى يعني من التقديرات الإجمالية كونه العجز المالية العمومية والعجز التجاري أو في العلاقات التجارية الخارجية مش يتفاقم. العجز بتاع المالية العمومية مش يكبر لزوز أسباب. أولا الحكومة أخذت قرارات لمساعدة الاقتصاد بزوج جوانب، كونهم مداخيل فئات مش تساعدها شوية، لكن المساعدات للعائلات اللي هي تقرت لكن تنفيذها صار بصفة صعيبة وممكن مازال ما تمش لحد الآن. هذا جزء. والجزء الثاني هو مساعدة المؤسسات. رئيس الحكومة قال تقريب 2500 مليون دينار، وقال لي ممكن 3 وممكن توصل أكثر إذا كان الأمور تطوال، يعني تقريبا 2 ولا 3% من بالبي بي. ومن جانب آخر بما أنهم المداخيل للميزانية، المداخيل الخزينة مش تنقص، هذا عامل آخر باش كونه العجز يزيد يكبر. الوضعية الاقتصادية يلزم تستوجب تدخل الدولة لإعانة. ستار لو تسمح باش نتعرضوا له في سؤال اخر. ذاك احنا تو في المحور الاول هو نحاولوا تفسيرات لما يقع تو، لما قاعد ساير، وسوف نرجع من بعد لاداره الازمه هذه، وخاصه لاداره الخروج من هذه الازمه فيما بعد. نعطي الكلمه ذاك اداره الخروج. علاش ما تنجم كانت الدولة تدخل لإعانة المؤسسات ولإعانة العائلات؟ لو ثم الناس يقولوا هذا الجانب هو رجوع الجانب الاجتماعي للدولة. العرش هنا
اي ما تعرضوا له من بعد هذا نقدر ترجم. فقط كان ممكن تضيف لنا ما هي كيفاش وقع تناول الازمه هذه على مستوى نظري فيما يخص الاقتصاديين على مستوى العالمي. ثم توجهات بصوره سريعه، شنو هي الاتجاهات نتاع التحليل على مستوى الاقتصاديين في العالم؟ تحليل الازمه ولا تحليل بطبيعه الازمه خاصه تفسيرها وتطورها؟ لا، تفسيرها كونه هو جاي السبب الاصلي هو كونه ما نعرفوش كيفاش نقاوموا هالفيروس هذا، يعني العمليه للحد من انتشاره اللي هو على مستوى عالمي وعلى مستوى مجتمع كل بلاد هو الحجر. والحجر بالطبيعه ايقاف النشاط الاقتصادي. ايقاف النشاط الاقتصادي باش يكون الاثر نتاعو هو ازمه اقتصاديه شامله. هذا هو ما نعرفش كان تحب توضيح. شكرا. نرجع له ربما من بعد. سي ماهر، يعني ما هي التداعيات الاجتماعيه يعني لهذه الآفة والجائحه اللي تراها في تونس اليوم؟ شكرا سي محمد، ومرحبا بسي طاهر في هذا اللقاء، ومرحبا بكل الاصدقاء اللي باش يتبعوا التسجيل هذا لجمعيه نشاز اللي ترجع كما قال سي محمد بالطريقه هذه. انا ماذا بيا نبدا التفكير في الازمه هذه انطلاقا من مدخل تقريبا يتعلق بثلاثه مجالات او ثلاثه مفاهيم اساسيه: الاقتصاد والدوله والمجتمع. العلاقه هذه بين الثلاثه مجالات هذم، ثلاثه حقول هذم في حياه المجتمعات الانسانيه، عندنا سنوات نعيشوا في تجاذبات كبيره ما بيناتهم وفي داخلهم. يعني تقريبا منذ عقود، خلينا نقولوا منذ ازمه 2008 الاقتصاد، خاصه الاقتصاد المالي اللي منفصل على الاقتصاد المشغل والاقتصاد الفعلي ان صح التعبير، ولا عنده نفوذ اكثر بكثير من الحكومات. واصبحت المؤسسات الماليه والشركات الماليه والشركات الاقتصاديه والمؤسسات الاقتصاديه خاصه الضخمه منها تتحرك في العالم تحت ضغط الربح وتحت ضغط المردوديه ان صح التعبير، كأنه العالم تحول الى باز دو دوني كبيره فيها بحث عن الموارد الاوليه، بحث عن اليد العامله الرخيصه، بحث عن الانظمه السياسيه المستعده تقبل هالشركات هذه والراس المال هذا. واصبح هناك ضغط كبير على الحكومات وضغط كبير على دور الدوله بصفه عامه، الى درجه انه الدول فقدت دورها الاجتماعي وفقدت حتى دورها التعديلي في عديد المجالات، واصبحنا نعيش دول فاقده لاي دور تقليدي عرف سابقا عن دور الدوله بالمعنى التاريخي او الاجتماعي او الفلسفي لدور الدوله باعتبارها تنظيم المجتمع والعدل بين المجتمع وبناء المؤسسات الى اخره. اصبح الاقتصاد اقوى الى حد كبير من الدول، بل اصبحت هناك شركات او هناك رجال اعمال او مستثمرين او دي ملياردير عندهم ثروات شخصيه تفوق بكثير ثروات او مدخرات الدول في حد ذاتها. الاقتصاد هذا كيف عندما انفصل عن المجال الاجتماعي ترك المجتمع تقريبا بدون خلق وظائف، واصبح خلق الوظائف او خلق مواطن الشغل ضعيف. وحتى ان يتم خلق مواطن الشغل فاما يتم خلقها بطريقه هشه، معناها فما نوع من الهشاشه في خلق مواطن الشغل، اوبريزاسيون تقريبا اكتسحت كل مجالات العمل، بتمثيل نقابي ضعيف، بتمثيل عمالي ضعيف، احيانا في غياب دوله القانون في عديد بلدان العالم، في غياب اي حمايه بيئيه واي حمايه اجتماعيه لليد العامله الرخيصه. هذا كرس الفوارق الاجتماعيه داخل الديمقراطيات او داخل الدول الليبراليه والبلدان الليبراليه، وخاصه في بلدان الجنوب او ما يسمى بالبلدان الفقيره او البلدان اللي في حاله نمو كما في وضع نمو كما بلادنا. هذا السياق هذا عرفنا فيه ادوار مختلفه للمجتمعات. هناك مجتمعات او هناك جزء من المجتمعات كان عندها رد فعل ثقافي، انكفاء على الذات وصعود النزعات القوميه والنزعات ربما الدينيه والنزعات الهويتيه التي تعني رفض الاجانب ورفض الاخر، وحتى نوع من الشعبويه اليمينيه التي اثرت كثيرا على الخطاب الاجتماعي والثقافي والقومي في عديد المجتمعات.
هناك مجتمعات جديدة تحركت داخل هذه المجتمعات المضطهدة، هي محاولة للمقاومة. ويمكن إدراج ثورات الربيع العربي الموجة الأولى والثانية، ثم حتى الحركات الاجتماعية والنقابية في عديد بلدان العالم، وآخرها في أوروبا في فرنسا قبل وصول الوباء جيلي جون، ولا قبلها من يدوبو، ولا الأضرابات العمالية والاجتماعية، في سياق دفاع المجتمع عن نفسه. يعني إمكانية بقاء المجتمع يدافع عن نفسه بقيت موجودة. وبطبيعة الحال هناك دول فشلت، وهناك دول تفككت، ومجتمعات تفككت، ودخلت حتى في نوع من النزاعات والحروب الأهلية. مع هالحركة هذه شاهدنا بداية صعود حتى رجال سياسة أو شخصيات سياسية في الواقع لا تؤمن حتى بالعملية الديمقراطية التقليدية. صعود ترامب في أمريكا، أو صعود أوربان في المجر، أو حتى صعود ماكرون نفسه في فرنسا، يبين أن المال والإعلام والدعاية بإمكانها أن تصنع رجال سياسة. في هذا السياق، يعني قبل أشهر من نزول وباء كورونا، كان هناك ضغط كبير على اقتصاديات العالم حتى تذعن من جديد للديكتات هذا الاقتصادي. رقم وحيد أن الاتحاد الأوروبي طلب من حكومات أوروبا 63 مرة التقليص من نفقات الصحة. قانون التقاعد اللي كانت الدولة الحكومة الفرنسوية تحب تعديه كان يشمل بما فيه التقاعد اللي يخص الممرضين والأطباء الصحة العمومية. كان هناك قانون للضغط على مصاريف البحث العلمي في مجالات عديدة من البحث العلمي، بما فيها البحث العلمي المتعلق بالصحة والحياة والبيولوجيا. يعني أن الدولة بالمعنى الاجتماعي بالمعنى التعديلي فقدت دورها أسابيع قليلة قبل نزول هذا الوباء. حلول الوباء أعاد ترتيب الأوراق بسرعة، وشاهدنا بسرعة كبيرة عودة الدولة إلى لعب دورها السياسي. فأصبحت الدولة أو أصبحت الدول باستثناء بعض الدول ربما اللي حاولت تعكس هذا التيار. بريطانيا تراجعت على أمر هذا، وأمريكا لكن تحت ضغط الرأي العام وتحت ضغط الإعلام وتحت ضغط القوى النقابية واليسار الأمريكي بصفة عامة تراجع ترامب حتى عن هذا الدور. الدولة أصبحت تتخذ قرارات سياسية، وأصبحت هي التي تمسك بدور كيف يمكن أن ننقذ المجتمع من هذا الوباء. وأصبح الشعار الجديد الآن من قبل الحكومات، أغلب حكومات العالم على الأقل، كيف ننقذ أرواح البشر وكيف يمكن أن نحمي حياة الناس. الدولة استعادت هذا الدور الآن على حساب الاقتصاد وعلى حساب النزعة الاقتصادية ونزعة الربحية. المشكل أن الدولة استندت في هذه المرحلة الآنية الآن إلى آليتين. الآلية الأولى هي آلية رقابية، الحجر، مراقبة حركة الناس ومنع حركة الناس بأشكال إلكترونية، درون ولا قيس الحرارة، ولا حتى التفكير في متابعة الناس عبر السمارت فون نتاعهم ولا الهواتف الذكية نتاعهم، ولا بالأشكال التقليدية اللي هي حتى ضرب الناس في الشوارع ولا مطاردة الناس في الشوارع كما شفناهم في الهند. والمجال الثاني هو محاولة تقديم المساعدات للفئات الفقيرة أو الفئات الهشة أو الفئات المهمشة اللي هي بالأساس عمال ومعطلين على العمل ومهاجرين وفئات قليلة تعيش في الضواحي وفي الأحياء الشعبية. هذه العودة السياسية للدولة هي منعطف هام من ناحية سياسية ومن ناحية سوسيولوجية، لابد أن ننكب على دراسته. هل هي عودة مؤقتة للدولة لمرور المنعطف، أم هي عودة يمكن أن تكون محل تفاوض جديد في مجال الاقتصاد السياسي أو في مجال دور الدولة في المجتمعات البشرية؟ لو كان خصوا هذا على تونس، تو هذا اللي تحدثت فيه. تونس في تونس بسرعة حتى لا أطيل. في تونس نزول الوباء جاء، والتفاوض السياسي في تونس حول دور الدولة دخل مرحلة جديدة. احنا في تونس تقريبا منذ 2011 إلى 2020 إلى الآن تقريبا كان التفاوض الكبير، الجدل العمومي الكبير حول الدولة الأربع سنوات الأولى حول الدولة المدنية. يعني كيف نحمي الدولة المدنية وكيف نحمي دولة القانون وكيف نبني دولة مدنية تخرج من نفق الدولة الدينية الذي كان تهديد حقيقي. يعني كان هناك تهديد حقيقي أن يقع تحويل التشريعات وتحويل الدولة إلى دولة تسلطية على أساس ديني، وهذا التهديد كان جاثم على تونس خاصة في صيفة 2013، والناس كل تعرف المرحلة هذه. من 2014 إلى الآن بدأنا نشهد تفاوض اجتماعي تشارك فيه النقابات، تشارك فيه الحركات الاجتماعية، يشارك فيه المجتمع المدني، تشارك فيه مراكز البحث وكذلك النخب الاقتصادية والاجتماعية والسياسية، وتشارك فيه كذلك كل دوائر القرار
في الهيئات الرقابية كما مراقبة الفساد إلى آخره، من أجل دولة عادلة أو دولة ديمقراطية بالمعنى الاجتماعي. ونحن في خضم هذا التحول التدريجي حول دور الدولة وحول إمكانية إقامة دولة اجتماعية تقاوم الفساد وتعدل بين مواطنيها وتعيد توزيع الثروة بشكل عادل بين المواطنين وبين الفئات الاجتماعية. يحل الوباء تقريبا بعد 3 أيام من تسلم الحكومة هذه مسؤولياتها السياسية المباشرة بعد انتخابات 2019. شكرا. بما أن بدنا نحكيه على دور الدولة، أي نعم، تفضل. في واقع الوباء تنجم ترجع لي كلمة شوية تفضل. ايه، نتفاعلوا مع بعض، التفاعل مطلوب بالطبع. نظرتي يعني ممكن مختلفة نوعا ما على سي ماهر. أولا في اقتصاد لا يقين وفي التعامل مع المخاطر. lorsqu'il y a un risque systémique، يعني مخاطر عامة في المجتمع في دولة معينة وإلا في العالم، le garant ultime، المؤتمن الأخير هو الدولة. يعني في وضعية الوباء وفي وضعية الجائحة بتاع تو، الدولة هي الوحيدة اللي تنجم تأمن حياة الناس، وهذا كانت دولة رأسمالية ولا اشتراكية ولا رأسمالية، كل أنواع الدول مضطرين باش يأمنوا حياة المؤسسات وحياة البشر. باهي، بما أنها جائحة يعني بانديمية عالمية، ما عندناش دولة عالمية، ومن هنا جات المشاكل نتاع عدم التنسيق العالمي نتاع تو في مسألة وباء الكورونا. يعني في البلدان كل بلاد الدولة هي اللي خذت بزمام الأمور مهما تكون الدولة. يعني ما نجموش نشوفوا تدخل الدولة في الوباء كورونا في البلدان اليوم كأنه رجوع لدور الدولة ضد الليبرالية الجديدة. بالعكس، هذه أشياء عادية وقت اللي المخاطر تكون جماعية. ثانيا، شنو الدولة تنجم تعمل سواء في الظرف هذايا ولا في الظرف العام؟ أولا لازم نفهم شنو، نوضحوا شوية شنو نقصد بالدولة. هي مجموعة السلطات، عندنا 3 سلطات ومؤسساتها، وكذلك الهيئات الدستورية، وممكن نزيدوا في تونس ونتعرضوا لها في وقت من الأوقات ممكن البنك المركزي اللي ولا عنده ستاتيو خاص، السلطة التشريعية والسلطة التنفيذية والسلطة القضائية والهيئات الدستورية. كل مرة نتكلم على الدولة نتكلم على هالمجموعة هذه من السلطات. نحكيه على الدولة الاجتماعية ورجوع الدولة الاجتماعية أو الدور الاجتماعي أو السياسات الاجتماعية للدولة. الدولة الاجتماعية أنا ما نعرفش معناها. Je ne sais pas ce que c'est un État social. Par contre, je sais ce que c'est un État efficace et équitable. وهنا نرجع لجوز مفاهيم اللي هي مفهوم النجاح الاقتصادية والاجتماعية efficacité économique et sociale، ومفهوم ممكن نجم نقول العدالة أو الإنصاف l'équité. النجاعة هي استعمال الموارد الموجودة لتحقيق الرفاه العام والصالح العام، يعني استعمال الأمثل للموارد الموجودة لتحقيق الرفاه العام. وهذا يطرح مشكلة الاستعمال الأمثل، يدخل فيه التنظيم الإداري، تنظيم المؤسسات، كونه مكافحة يعني مقاومة الفساد إلى آخره، يدخل في مفهوم الاستعمال الأمثل لتحقيق الرفاه العام والمصلحة العامة. شكون اللي ينجم يرسم ما هي المصلحة العامة؟ هنا مشكلة. مثلا شكون رمز البلاد واللي واحد يعبر على البلاد نجم نسميه ديكتاتور، اختياراته هي مش تولي تعتبر هي اختيارات المجموعة. لكن إذا كان عندنا دي بريفيرونس
si on a des individus libres dans la société, qui ont des préférences, ou bien des organisations autonomes et libres dans la société, qui ont des préférences, le problème de l'intérêt général devient comment agréger ces préférences pour aboutir à un indicateur de l'intérêt général et de la préférence générale. Et c'est ici que se pose le problème de l'organisation démocratique de la société. Comment, à partir d'individus libres ou d'organisations autonomes et libres, on agrège pour avoir un représentant ou un indicateur de l'intérêt général. Deuxième chose, l'équité. L'équité, il y a deux aspects qui sont techniquement appelés horizontale, équité horizontale ou équité verticale. C'est l'égalité des chances et l'accès de tous les citoyens aux biens et services, et notamment les biens et services essentiels. Le deuxième aspect, c'est la répartition acceptable des revenus et donc la non-acceptation des inégalités à différents niveaux, que ce soit des inégalités pour l'accès aux biens et services ou les inégalités dans la distribution des revenus. Comment assurer ces deux choses dans une société? La réflexion, elle est ancienne. Est-ce qu'une économie de marché ou une société fondée sur une économie de marché peut assurer cela? Et là se pose la question du libéralisme économique, de l'ultralibéralisme ou de la social-démocratie. Les analyses depuis longtemps maintenant ont montré que, et ça c'est lorsque un certain nombre de chantres de l'ultralibéralisme s'appuient sur cela, ils oublient une partie de l'analyse. C'est que dans certaines conditions, lorsque certaines conditions idéales sont assurées, l'allocation des ressources, sans intervention de ce qu'on peut appeler État, peut assurer à la fois l'efficacité économique et sociale et l'équité. Mais ces conditions-là sont absolument théoriques, non observables dans la réalité, et donc le résultat ne peut pas être acquis. Ces conditions se sont habituellement appelées la concurrence, ce sont les informations. La caractéristique la plus importante, tous les acteurs de la société sont homogènes et égaux et non pas des influences inégales en matière d'information, en matière de poids sur l'économie, sur la distribution. Et puis, on exige l'absence d'un certain nombre de choses appelées externalités qui sont des biens et services essentiels à la vie. Et puis, on exige aussi, parmi ces conditions, l'absence de biens de consommation commune, ce qui veut dire que, comme la réalité est totalement différente de ce que suppose cette démonstration, l'intervention publique d'un acteur qui porte l'intérêt général est indispensable pour la régulation du fonctionnement de l'économie, pour assurer à la fois l'efficacité au sens d'utiliser au mieux les moyens pour réaliser le bien-être général, mais aussi pour assurer aussi l'équité et la justice sociale. Donc, les choses sont connues depuis pas mal de temps. D'ailleurs, à ce titre, il y avait un vieil économiste marxiste, qui peut être critiqué par certains, Oscar Lange, dans les années 30, qui a analysé les conditions concrètes de cette distribution décentralisée ou de cette allocation décentralisée, et il a dit la planification par l'État doit imiter ce qui résulte de cette organisation décentralisée. Ce qui veut dire que les missions d'un État équitable, d'un État efficace et équitable sont connues depuis pas mal de temps. Et il y a toujours une nécessité pour qu'il intervienne, notamment pour les infrastructures, à la fois techniques mais aussi sociales, pour intervenir
pour la protection sociale, pour intervenir, pour assurer la distribution la plus équitable à la fois de l'information et aussi pour développer un certain nombre de choses que les opérateurs privés ne peuvent pas faire, notamment la recherche, la prospective et la planification stratégique. Le problème de la capacité de réaliser ou pas ces missions est un problème politique. Est-ce que les gouvernants de l'État, les dirigeants de l'État, à la fois sur les différents plans législatifs, exécutifs et aussi judiciaires, sont capables de porter ces missions qui sont des missions d'efficacité économique et sociale, mais aussi de justice sociale. Nous revenons au problème de l'organisation politique, si on veut avoir une organisation démocratique de la société qui permette de réaliser ces missions-là. Je m'arrête ici en reprenant éventuellement. شكرا طاهر. une réaction ربما ماهر شو احنا في الحقيقه فقط وركادري النقاشات. الجانب النظري هذا هام جدا، هو انتم دخلنا في المحور الثالث اللي هو دور الدوله، بديتوا فيه تناولتوه على المستوى ربما نظري نسبيا، ماذا بينا نرجعوا له باكثر بصوره ملموسه اليوم في تونس. اليوم شنو منوط بعهده الدوله وكيفاش تتصرف في من إدارة الأزمة إلى تجاوزها. وقبل ذلك ماهر زاد ماذا بينا ترجع لنا شوية زاد كيف في توصيف الوضعية. اليوم لاحظنا أنه يعني الفئات المجتمع كلها انعكاس الأزمة ما كانش هو بيدو عليهم الكل. هل ترى نجم نتحدث على ايكيتي نتاع الفيروس هذا بالنسبه للانعكاسات وعلى الانعكاسات الوضعيه على مختلف الشرائح والطبقات وفئات الاجتماعيه؟ وثانيا يعني شنو هي رده فعل مختلف الفئات؟ وهل ترى وبعد ماذا بيا طاهر تفسر لنا، هل ترى فما شكون انتفع الأزمة هذه ولا لا اقتصاديا؟ ماذا بينا فيما بعد جاوبنا عليه، لكن ماهر نعطيك الكلمة، تفضل. شكرا. بطبيعة الحال ما فما حتى عدل ومساواة من الناحية الاجتماعية أمام الفيروس. الفيروس من ناحية بيولوجية ينتقل بين الكائنات الحية من الإنسان للحيوان ومن الحيوان للإنسان، هذه مسألة بيولوجية بطبيعة الحال وطبية مش في متناول اختصاصنا ولا مجال العمل نتاعنا اليوم. لكن لما نزل الفيروس على المجتمع فما كانش عادل بالفئات الاجتماعية، سواء كان في وضعه هو كالفئات معرضة للمرض أو معرضة للوباء، أو انعكاسات الإجراءات المتعلقة بحماية المجتمع ككل منه. لكن المدخل اللي خلاه سي طاهر مهم جدا، ونشكره على التفاعل هذايا مع موضوع الدولة أو دور الدولة، وأن كنت متفق معه نسبيا أنه دور الدولة في وضعية المخاطر ولي استثنائي بطبيعة الحال، ما فيش كلام، هذا متفق عليه. والآن تقريبا وقت اللي ترامب ياخذ قرار بتسخير جنرال موتور باش تصنع لي ريسبيراتور، ولا ماكرون ياخذ قرارات تكاد تقريبا تكون في هذا الاتجاه، دليل أنه حتى الليبراليين يجوا عندهم خطاب اجتماعي في مرحلة الأزمات. روزفلت في وقت الأوقات عمل الأمبوت وصلت حتى 80% من أجل إنقاذ الاقتصاد الأمريكي على الأسرية. سمعني، عملوا حتى تأميم شركات وبنوك، تأميم شركات. لكن الحاجة الأخرى اللي عملها رأس المال في المرحلة السابقة أنه حتى البنوك المفلسة خلصها الكونتريبيوبل في وقت الأوقات. حتى البنوك اللي هي عملت مضاربة باش تربح الأموال وقت اللي فلست لإنقاذها is too big to fail، لإنقاذها خلصها دافع الضرائب الأمريكي أو دافع الضرائب اللي تنتمي له البنوك هذه في المجتمعات الغربية. التعديل ولا الإضافة ولا التدقيق اللي ماذا بينا نعمله أنه النقاش حول دور الدولة سابق للأزمة ووقت الأزمة وسيتواصل بعد الأزمة. والأزمة هذه مش الأولى، ربما الأولى في مستوى الضخامة متاعها تقريبا منذ الحرب العالمية الثانية. عشنا أوبئة أخرى، السارس، الهاش أنا. فرنسا عاشت في وقت الأوقات مشاكل بتاع ارتفاع الحرارة اللي قضت على تقريبا آلاف الأرواح أو مئات الأرواح في فرنسا. الأزمة الإيكولوجية،
دونك الدليل على أنه كان فما نقاش حقيقي داخل المجتمعات الديمقراطية أو المجتمعات الأوروبية أو مجتمعات العالم بصفة عامة ما بين رؤيتين. ما بين رؤية تقول أنه حيث يمكن أن يكون الاقتصاد فاعل على الدولة أن تنسحب أمام اقتصاد منتج أو مضارب أو يستخرج الطاقات الباطنية للأرض أو يعدل الجينات بالنسبة للمأكولات أو بالنسبة للأشياء اللي باش نستهلكوها في الغذاء متاعنا، أو كان لازم كيف معناها يضخ هرمونات في البقر لكي ناكل لحم بقر مجنون في وقت الأوقات. دوك هذا الكل كان داخل في إطار ليجيكاسيتي ايكونوميك، والسلطة الوحيدة اللي كان يمكن توقف هالجنون هذا هي الدولة. والنقاش حول إيقاف هذا الجنون من قبل الدولة ما كانش نقاش أخلاقي، كان نقاش سياسي، كان نقاش إيديولوجي ما بين أصحاب رؤى سياسية تعتبر أن الدولة سلطة عمومية لتعديل السياسات داخل المجتمع، ضامنة للحريات وضامنة للعدالة والحامية للبيئة والحامية للكرامة الإنسانية والحاملة خاصة للفئات الهشة، وناس أخرين يراوا اللي الدولة عليها أن تنسحب والسوق وحده بإمكانه أن يخلق التوازن متاعه بآلياته المخفية أو آلياته اللامرئية. أكثر من هذا، على الدولة أن تنسحب حتى يتقدم رأس المال نحو قطاعات أخرى، التعليم، الصحة. هذاك علاش ولينا نعيشوا الآن تعليم بسرعتين في عديد بلدان العالم بما فيها تونس تقريبا بعد جنوب أفريقيا عندها أحسن قطاع صحة في القطاع الخاص، هذا مكسب اقتصادي، لكن عندها قطاع صحة عمومي منهار، وعشناه هذايا نشوفوا فيه تقريبا في عديد بلدان العالم. فرنسا واللي هي قوة اقتصادية ولا إلى آخره وقوة وديمقراطية عريقة، قطاع الصحة نتاعها لقى صعوبات. هالجدل هذا مازال متواصل، لأن الدولة في رأيي مع أنها مؤسسات ومع أنها آليات ديمقراطية ومع أنها تشريع ودولة قانون وقضاء، هي كذلك دولة في علاقة بالجسم الاجتماعي. الدولة تمثل من في المجتمع؟ هل أن كل دولة تمثل كل المجتمع؟ أم أن الدولة في الأنظمة الاستبدادية تمثل أوليغارشي معينة هي الحاكم المطلق أو الأمير أو صاحب السلطة أو صاحب السلطان، أو أن الدولة حتى في المجتمعات الديمقراطية بإمكانها أن تمثل أقوى الطبقات وتمثل من يملك سلطة المال وسلطة الإعلام، فتصبح الدولة غير قادرة حتى بالآليات الديمقراطية أن تمثل كل المجتمع، ويصبح جزء من المجتمع حتى بالديمقراطية التمثيلية غير ممثل من قبل مؤسسات الدولة، وتصبح الديمقراطية التمثيلية غير كافية لتمثيل المجتمع، ويصبح من حق المجتمع من خارج مؤسسات الديمقراطية التمثيلية أن يحتج على الدولة حتى وأن كانت حكوماتها منتخبة ديمقراطيا. وهذا ما يقوم به المجتمع المدني وتقوم به النقابات ويقوم به المثقفون ويقوم به الفنانون وتقوم به كل القوى الحية داخل المجتمع. فالجدل أو الحديث عن ليبرالية مساواتية أو اقتصاد سوق اجتماعي أو اقتصاد سوق حر لا يدار فقط بين أفراد أحرار، يدار بين فئات اجتماعية. الفرد الذي ينتمي إلى فئة اجتماعية فقيرة محروم من الصحة، محروم من التعليم، محروم من المرافق الأساسية. Donc il n'est pas un individu rationnel qui a les mêmes chances d'équité, d'agir économiquement كما individu آخر ينتمي لطبقة أخرى. فالعدل بين الأفراد مش عدل بين أفراد مجردين، الأفراد ينتمون إلى طبقات أو فئات اجتماعية ويتحركون من خلال هذا الانتماء الاجتماعي أو الانتماء الطبقي الذي هم عليه. فعدم المساواة أمام الغذاء، وعدم المساواة أمام التعليم، وعدم المساواة أمام الرصيد الاجتماعي، وعدم المساواة أمام مناطق السكن الأحياء الشعبية أو الأحياء الراقية، عدم المساواة أمام الرصيد الاجتماعي، امتلاك الثقافة واللغة وإمكانيات السفر والعلاقات الاجتماعية، يجعل المجتمع غير متوازي والمجتمع غير متكافئ في إسناد الفرص. هذاك علاش لما جاءت الجائحة الآن بيّنت أن الجدل حول دور الدولة لابد أن يتواصل حتى خارج الأزمة وحتى بعد الأزمة، لأن الأزمة جاءت لتبين بالفعل أن السياسات الاقتصادية السابقة للأزمة لم تتعظ بالأزمات السابقة، لم تستمع إلى غضب مجتمعات وشعوب العالم لمدة تقريبا 10 سنوات أخيرة، إذا مش 20 سنة الأخيرة منذ بداية حركة العولمة البديلة من سياتل وإحنا جايين لليوم، ولم تستمع كذلك في الفترة الأخيرة إلى صرخات وأوجاع الفئات الهشة في عديد مدن وشعوب ومجتمعات العالم. الانتفاضة اللي صايرة في لبنان في طرابلس
والاحتكاك اللي موجود في الأحياء الباريزية، والغضب الموجود في أحياء نيويورك متاع الفقراء، والغضب الموجود في جنوب إيطاليا، واستحالة الكونفينمون في الهند، وصعوبة الكونفينمون في المكسيك، وغضب الناس في حي التضامن، هو نفسه فقراء العالم والفئات الهشة في العالم اللي هما ضحايا سياسات اقتصادية واجتماعية مركزت رأس المال في المدن الكبرى، لفيل جلوبال كما تقول ساسكيا ساسان وهي سوسيولوجية أمريكية، ومركزت الإنتاج في مركز النظام الرأسمالي، خلقت هذه الفوارق الاجتماعية وهذه الفوارق الطبقية. هذاك علاش اليوم الجسم الاجتماعي وقت اللي رد الفعل على الكورونا ما ردش فعل بنفس الطريقة. اليوم نلقاو، باش نجاوب على سؤال سي محمد ربما بصفة مباشرة، نلقاو اللي الفئات الميسورة أو الطبقات الوسطى اللي عندها مدخرات سكنية، واللي عندها درجة من الاطلاع الصحي، وعندها درجة من إمكانية متابعة الأخبار، وعندها درجة من الهدوء الأعصاب، وعندها درجة من السكينة البسيكولوجية، تعيش هذا الحجر بنوع من تقريبا حسن الإدارة أو حسن التصرف. وتقريبا المشاكل نتاعها متعلقة بالكونيكسيون نتاع الانترنت ونتفليكس وتعطيل إمكانية السفر للخارج ووجود بعض المشاكل نتاع إدارة حياتها اليومية. وهذا ينسحب على جزء من المجتمع، على نسبة معينة في المجتمع، خلينا نقولوا سيدي الطبقات الوسطى والطبقات العليا والطبقات الميسورة. جزء آخر من المجتمع عاش الجائحة بطريقة أخرى، هو لم يكن بإمكانه أن ينقطع عن العمل، انقطع أسبوع أو أسبوعين فكان لابد أن يعود إلى العمل. وبالنسبة لي هو الجوع يقتل قبل الكورونا. فما جهات أو فما فئات، نرجع لتونس، ما كانش عندهم ماء صالح للشراب، والماء صالح للشراب بعيد. فما جهات أو فئات التزود بالمؤونة مش سهل، يعني لازم ينزل من الريف نتاعو ولا من القرية نتاعو لمركز المعتمدية باش يشتري السميد ولا باش يخزن السميد، وأحيانا بأسعار مضاربة ما كانتش الأسعار ممكنة. فما عاملات في القطاع الفلاحي اضطروا لإيقاف العمل ثم رجعوا للعمل من جديد، لأنه لابد من تزويد الأسواق بالخضر والغلال، و70% من المنتجات هذه يجمعوهم ويحصلوهم نساء، فرجعوا يضربوا في المسحة ورجعوا يسقيوا في الطماطم وينحيوا في البطاطا وينحيوا في الفلفل بنفس الأجر 10 دينارات، ويعطيوا 3 دينارات 13 دينار الأجر نتاعهم، يعطيوا 3 دينارات للشوفير الكاميونة ويمشيوا في نفس الكاميونة واقفين. فما معطلين على العمل، كان عندهم أشكال تشغيل هشة يخدم في قهوة ولا في المرمى إلى آخره، فلقى روحه بدون عمل. فما مهاجرين من أفريقيا جنوب الصحراء كانوا عايشين معنا، معينات منزليات، ويخدموا في القهوة ويخدموا في المرمى ويخدموا في الحراسة. فمع عاملات النظافة اللي لازمنا نخدموهم، باعتبار بعض المؤسسات بقات تخدم، هما ينظفوا يعقموا في البيروات ويخدموا إلى آخره. فهالفئات الهشة هذه ما عاشتش الوباء بنفس الطريقة. بالنسبة لهم هما الحجر الصحي ما هوش تعليمات نتاع مسافة اجتماعية، نبعدوا مترو ونغسلوا يدينا ونوفروا الجل اللي يدروا الكوليك والماسك إلى آخره. بالنسبة لهم الحجر الصحي هو حجر اقتصادي واجتماعي قبل ما يولي صحي. كان عندهم صعوبة كبيرة في الامتثال لأوامر هذا الحجر الصحي. هذاك علاش أعتبر أنه ما نعرفش الأرقام صحيحة ولا غالطة، لكن نجموا نتفقوا على الأقل بالمقاييس اللي موجودة في وزارة الشؤون الاجتماعية ولا في المقاييس الموجودة في معهد الإحصاء، أنه عندنا ما يقارب 3 ملايين تونسي يا إما معطل للعمل ولا يشتغل تشغيل هش ولا ما عندوش تغطية اجتماعية ولا ياخذ في الأجر الأدنى اللي هو 403 دينارات، بخلاف الناس اللي تخدم على تجارة الخط ولا التجارة الحدودية ولا البينية. معظمهم نساء أو العديد منهم نساء يخضعوا إلى هشاشة اجتماعية بخلاف الهشاشة المتعلقة بالمجتمع الذكوري والعنف. هذه الفئات يظهر لي ما نجموش نتعاملوا معهم باعتبارهم عاشوا الحجر الصحي كما عاشته الفئات المتوسطة ولا الفئات اللي عندها مدخرات اقتصادية وعندها إمكانيات مسايرة هذا الحجر الصحي. هذاك علاش دور الدولة في رأيي الآن توا في الوقت الحاضر وقائي. توا الدولة عندها هليكوبتر باش توزع الفلوس معناها على الناس بطريقة استعجالية، لكن دور الدولة استراتيجي، والعودة للحديث عن دور الدولة كسلطة عمومية لتمثيل جسم المجتمع وإدماج الناس أصبح ضروري. والدليل عليه أنه فما جزء من المجتمع التونسي، وهذا مكسب من مكاسب الثورة، في المجتمع المدني الحي قاعد يلعب في دورين، يلعب في دور تضامني بارك الله فيه وهذا هام جدا شفناه في المدن وشوفوه حتى في الأرياف، ويلعب في دور آخر ضاغط على الدولة.
ويشكل ضمير الدولة، ويحاول يمنع الدولة أن تسقط تحت استفزازات فئات ميسورة. وقت اللي تجي فئة اقتصادية العمل متاعها الأساسي هو الاستثمار في العقارات، ويعتبر أن هذا القطاع انكسر، وتجي شريحة اجتماعية أخرى تبيع السيارات وتعتبر أن هذا القطاع تضرر وتطلب من الدولة تعويضات. هل أن طلب هذا القطاع تعويضات هو نفس طلب قطاع العاملات الفلاحيات تعويضات؟ هل تكون الدولة عادلة عندما تعوض للجميع بنفس الدرجة؟ أم أن الدولة العادلة هي الدولة اللي تعوض للذي يستحق وتطلب من اللي عنده مدخرات اقتصادية أن يتحمل معها جزء من هذه المحنة أو جزء من هذا الضغط؟ أنك نستمع بعض الفئات الاقتصادية تطلب من الدولة أن تساعدها، مش كمؤسسات، حاجة أخرى المؤسسات خاصة الصغرى والمتوسطة، كفئات اختارت أن تضارب في قطاع البناء، واختارت أن تضارب في قطاع بيع السيارات، واليوم تقول اللي القطاع متاعها انهار. إذا كان فما مستثمر أمين مع نفسه ويطلب من الدولة أن تعاونوا الآن كما تعاون الفئات الأخرى، فهذا حيف اجتماعي على الدولة ألا تقع فيه، وعلى الدولة أن تتجنبه وتبقى إلى جانب الفئات الهشة والفئات الضعيفة. شكرا ماهر، لأنك رجعتنا للواقع اللي يهمنا ويهم المتابعين في تونس. كيف طاهر تعقيب باش نعالج المسألة مش فقط من الزاوية النظرية، لكن اليوم في تونس الدولة شنو مطروح عليها كيفاش؟ شوف، ممكن استعمال مفهوم السلطة الحاكمة والسياسة اللي نفذها أدق من استعمال الدولة وش تقوم، شنو اللي تقوم به الدولة. احنا في وضعية ناتجة على نظام سياسي وعلى انتخابات وحكومة الناس كل تعرف كيفاش تكونت. ثم مشاكل هيكلية ومعروفة، وثم طريقة حكم وطريقة معالجة الأزمة الكبيرة هذه اللي أظهروا الضعف الهيكلي للاقتصاد وللمؤسسات، وبالطبيعة ظهرت يعني les inégalités sociales qui existent de manière claire. واضح كونه المنظومة الصحية ضعيفة، المنظومة الصحية العمومية، وما أخذناش الاحتياطات للوقاية من أزمات، وبالأخص من أزمات صحية بهالقوة هذه. وفي نفس الوقت بالطبيعة مش كل فئة نجمت تجابه الوضعية هذه بنفس القدرة. السلطة الحاكمة متاعته والحكومة قاعدة تتردد، وما هيش elle n'a pas les réactions, elle n'a pas la politique la plus efficace possible. Est-ce qu'il y a des gens qui profitent de la situation? Et ça, c'est classique. Dans toutes les crises, les guerres, les crises, il y a une majorité qui peut souffrir et il y a des gens qui en profitent. المحتكرين في المسالك التوزيع بالطبيعة من أكبر المستفيدين، اللي les contrebandiers ou bien les agents, des acteurs économiques illégaux, ils profitent de la situation. Donc ثم ناس تربح من الوضعية على حساب المصلحة العامة وعلى حساب الصالح العام. ربما سي محمد لو سمحت، فما نقطة التفاعل أنا مع الناس اللي ربما تستفيد. ممكن سي محمد؟ تفضل. طاهر أنت كملت الجزء هذا. لا نقطة فقط، فكرة جاتني في الاتجاه هذا. احنا كي جينا نوزعوا في المساعدات اكتشفنا اللي عندنا صعوبة كبيرة في إيصال المساعدات، والناس كلها تحدثت على أنه في عديد البلدان، حتى البلدان النامية أو البلدان الفقيرة، فما التوزيع المساعدات عن طريق الهاتف، يعني عن طريق الهاتف الجوال، هاتف النقال، يعني أبسط هاتف يمكن يحول المساعدات. عدم
بلوغنا المرحله هذه واحنا بلد من الناحيه الرقميه عندنا اكبر نسبه ربما انخراط في شبكه الاتصال الاجتماعي ولا تغطيه بالهاتف، يعني يمكن فما بالتليفون يمكن كل تونسي عنده 1.5 تليفون والهاتف موجود عند الجميع. اللي كان مانع هذا الاجراء الديمقراطي هي البنوك، هي القطاع البنكي، لان يعني القطاع البنكي كان باش يخسر امكانيه خروج جزء كبير من المعاملات الماليه من عنده. فالقطاع البنكي عندما يتحول الى قوه اقتصاديه تمنع دمقرة حركه الاموال حتى بين الفقراء، فان هذا القطاع يتحمل مسؤوليه اخلاقيه وسياسيه. تفاعل طاهر موافق انت؟ Les aides promises par l'État, par le gouvernement, et la difficulté de leur distribution ont montré une chose que l'on savait déjà, à savoir que, on ne connaissait pas suffisamment les catégories précaires de la population. Et ce sont notamment les insuffisances de la gestion de l'assistance sociale, des programmes d'assistance sociale. Et cette question se pose à chaque fois qu'on considère notamment les aides sous forme de subventions. Tout le monde sait qu'il y a beaucoup de subventions qui profitent à des gens qui n'en ont pas besoin. Et il y a des gens qui en ont besoin et qui n'arrivent pas à avoir ces subventions-là. Donc, la gestion de l'aide sociale, elle est faite de manière désorganisée et de manière non suffisamment informée. Et depuis plusieurs années, nous n'arrivons pas à définir cette identification relativement précise des catégories sociales qui mériteraient l'aide de l'État et du gouvernement. Et ça, c'est une insuffisance et un délabrement institutionnel aussi, qu'on n'arrive pas encore à dépasser. Il y a des données dans différentes institutions, à la CNSS, au ministère, peut-être quelques données dans d'autres institutions, et on n'arrive pas à coordonner et à construire un indicateur permettant de définir correctement. On sait que ça existe, que ces catégories existent, et on a une évaluation globale, mais on n'arrive pas à les identifier pour aider de manière précise ces catégories-là. Bon, الشيء هذا يظهر وقت اللي الإعانات اللي قررتها الحكومة ما تنفذتش بالطريقة المطلوبة، وممكن الناس خذاوا إعانة وهم ما يستحقوهاش، والناس اللي يستحقوا إعانة ما وصلت لهمش إلى آخره. فهذه من جملة الآثار الهيكلية اللي ظهرتها الأزمة الوبائية الحالية. هو الديسفونكسيونمون سي طاهر، الإدارة السلبية للأزمة أنا في رأيي مش فقط إدارية، فما مشكل إداري صحيح، معناها عدم تحيين الجداول وصعوبة في الإدارة وربما حتى معناها بطء في الإدارة ويمكن حتى عدم كفاءة في الإدارة، هذا موجود، فما إدارة كفء وإدارة وما عندها مشاكل. المشكل في رأيي منذ 10 سنوات إذا كان نرجع حتى ربما قبل هيك مشكلة هيكلية اللي منع كذلك المعرف الوحيد ليدونتيفيا يونيك اللي هو مقترح، هي مجموعات مهنية تخشى الوضوح الجبائي بالطبيعة. يعني التهرب الجبائي لمجموعات معينة ورفضها أن تصبح شفافية المعرف الوحيد تمكن المراقب العمومي والمواطن العادي وحتى المجتمع المدني من النفاذ إلى هذا، متابعته تراسابيليتي نتاع مداخيله وإجباره على دفعها، على الأقل هذا من ناحية قانونية. بالنسبة للفئات المدمجة، تدخل القطاع البنكي لمنع الآلية هذه نتاع التوزيع، رفض القطاع البنكي تمويل عديد الشباب في عديد القطاعات الاقتصادية واقتصاره على التمويل واستمراره في التمويل فقط. تقريبا 100 عائلة كبرى ما زالت لحد الآن تحت كرة الاقتصاد. هذا مش فقط مشكل إداري، هذا خيار سياسي يجعل من الدولة وجعل من الدولة، وأخشى أن يجعل الدولة باستمرار في خدمة فئة فقط دون أخرى. نحب نقول ملاحظة
لا بسرعه محمد لازم نقول ملاحظه هنا. تفضل. كونه هو خيار سياسي، ما هوش خيار الدوله، خيار السلطه الحاكمه في اجهزه الدوله. وقت اللي نقول كونه النجاعه l'efficacité économique et sociale, c'est l'utilisation au mieux des moyens disponibles pour réaliser l'intérêt général ou le bien-être général. كونه السلطة الحاكمة ما وصلتش باش تعبر على المصلحة العامة، ثم مصالح اللي أثرت كونه السلطة الحاكمة ما هيش تعبر على الانتيغي جينيرال. صراحه وهنا شي يصير يولي l'efficacité économique et sociale pas uniquement ne peut pas résulter uniquement des délibérations dans la société politique, c'est-à-dire au niveau de l'État en tant que pouvoir, les différents pouvoirs dont je parlais tout à l'heure, à savoir législatif, exécutif, judiciaire, et pas uniquement les délibérations au niveau des pouvoirs, mais il faut aussi que l'intérêt général résulte de la délibération avec aussi les acteurs de la société civile. Et ce n'est que cette confrontation, éventuellement, alors un terme doux, on dirait ce débat, mais éventuellement cette lutte entre les différents acteurs, cette lutte, voilà, revenons au concept, cette lutte sociale, est la seule capable d'arriver à ce qu'on souhaite, comme utiliser au mieux les moyens disponibles pour réaliser l'intérêt général. J'adhère à votre conclusion, Sita. يعطيكم الصحة. ميرسي. أما بلا نظرا لأن الوقت مشى بسرعة، بالتالي مازلنا محور فقط نحاولوا بسرعة نتناولوه، وأنه ولو أنكم بديتوا تناولوا فيه هو المخرج من هالوضعية هذه على مستوى الدولة وعلى مستوى المجتمع بصورة عامة ومختلف الفاعلين كما يتحدث سي طاهر. يعني شنو هما، وإذا كان عندكم ثلاث إجراءات على المستوى الاجتماعي على المستوى الاقتصادي لابد للدولة اليوم الحكومة اليوم اتخاذها باش تساعد على الخروج الأسلم من هالأزمة، شنو بصورة سريعة نبدأ بديك ستة. Moi, je partirai de ce que je disais tout à l'heure, à savoir, si les délibérations dans la société politique n'est pas capable de traduire l'intérêt général, il faut que ce soit la délibération et la lutte dans l'ensemble de la société, y compris avec la société civile et l'ensemble des acteurs, pour arriver à mettre en œuvre les missions de l'État pour organiser l'activité économique, sociale, culturelle, etc. dans la société. On a parlé tout à l'heure, au niveau de la discussion du rôle de l'État, des différentes missions qui sont indispensables, pas uniquement pour réguler, mais peut-être aussi pour produire les services publics essentiels. Ce débat-là va continuer et, comme le disait Maher tout à l'heure, il faudra des pressions de partout pour que l'intérêt général en matière d'efficacité, mais en matière de justice sociale, prévale et soit réalisé. Bon. Concrètement, il y a un certain nombre de missions, à la fois pour l'État, mais aussi pour les autres acteurs, qui vont être de l'ordre du structurel. Mais tu demandes, Mohamed, peut-être ce qui est le plus urgent pour sortir et pour... Chouf, il y a une lutte pour la survie. Et puis, éventuellement, pour la réforme. Ce qui est urgent, 3 éléments. D'abord, il faut assurer des éléments de survie pour la population, c'est-à-dire des revenus minimums pour un certain nombre de catégories vulnérables de la population. Pas uniquement ce mois-ci ou le mois suivant, mais peut-être pour accompagner durant plusieurs mois. Parce qu'il va y avoir les catégories qu'on connaît déjà, mais il va y avoir des chômeurs. Il faudra assurer des revenus convenables à ces catégories-là. Deuxièmement, les services publics essentiels, et notamment on le voit avec l'infrastructure sanitaire, doit être mise à un niveau le plus rapidement possible. Alors il y a
des spécialistes du secteur de la santé qui en ont parlé, mais on a des éléments qui sont clairs. Il ne peut pas y avoir de prévention avec une première ligne qui a été massacrée, c'est-à-dire les centres de santé de base ou équivalents. Lorsqu'on sait que la plupart ne fonctionnent qu'un moment de la journée par semaine, ceci est impossible à continuer. Donc, les services de santé, aussi élément essentiel, les transports, qui vont être un élément important pour la sortie de ce déconfinement. On ne peut pas continuer avec des transports publics de cette manière-là. Plusieurs observateurs, y compris parmi les sociétés de transport public, constatent qu'une bonne partie du parc de ces sociétés-là est hors service. Ce n'est pas possible. Et si on va sortir avec une hégémonie, encore une fois, de la voiture particulière, vous imaginez les conséquences en matière, bien sûr, d'inégalité sociale, mais en matière d'impact sur la qualité de l'environnement. Et un troisième élément, c'est le soutien le plus fort à l'investissement. L'investissement dans des secteurs qui peuvent être prioritaires, qui sont à la fois producteurs de richesse, mais aussi, surtout, d'emplois. Les secteurs de transition énergétique, c'est-à-dire les énergies renouvelables, ou d'efficacité énergétique, c'est pas uniquement une opportunité, mais c'est une exigence. Et puis, bien sûr, un certain nombre de secteurs industriels, surtout les industries manufacturières, qui sont exportatrices parce que c'est quelque chose qui est indispensable dans les échanges extérieurs. Alors, ces trois options doivent se faire de la manière, encore une fois, la plus efficace et la plus équitable. Donc, je rappelle, garantie de revenus pour deux catégories élargies de la population. Il y a deuxième chose qui est la reconstruction d'un certain nombre de services publics, santé, transport et éducation dans un troisième temps. Et troisième élément qui est le soutien à un certain nombre d'investissements essentiels et producteurs d'emplois, transition énergétique, à savoir énergie renouvelable, efficacité énergétique. Et parmi les éléments qu'on n'a pas pratiqué suffisamment, c'est l'efficacité énergétique du bâti. C'est des choses qui ne sont pas très compliquées et qui fournissent énormément d'emplois. Et puis aussi des industries manufacturières à remettre sur pied. Encore une fois, la mise en œuvre de ces programmes devrait garantir l'efficacité au sens où utiliser au mieux les ressources et donc tout ce qui est lutte contre la corruption, c'est dans ce cadre-là. Et de où chercher le financement, c'est tard. Où chercher le financement de tout ça? On n'a pas parlé de financement. C'est un vrai problème. Les aides déjà qui ont été annoncées accroissent le déficit public. Et si on aide encore davantage, notamment par les trois options que je vais indiquer, on peut arriver, par exemple, à un déficit budgétaire de 10%, alors que dans la loi de finances, il était prévu à peu près 3%. Il est prévu qu'il arrive à 4 ou ajouter 2 encore, 4, 5, mais probablement, si on est sérieux, on peut arriver à 10. Ça veut dire, c'est de l'endettement public. Qui va financer l'endettement public? Alors, il peut y avoir un certain nombre de financements multilatéraux, que ce soit des organisations ou des pays. Il peut y avoir aussi discussion
pour reporter un certain nombre de remboursements de principal de dette, ce qui est possible. Reporter 1 an, 2 ans, 3 ans. Troisième élément, et ça c'est important, la Banque centrale. Le statut de cette banque centrale et cette histoire d'indépendance, il a été débattu, il a été discuté, polémiqué, etc., y compris chez les fervents défenseurs de ce qu'on appelle indépendance de la Banque centrale, il y a une remise en question d'un certain nombre de choses. Alors, l'indépendance de la Banque centrale, il faut savoir ce que c'est. Ce n'est pas indépendance par rapport à l'État, puisque ça fait partie de l'État. C'est indépendance par rapport au gouvernement, au pouvoir exécutif. Ça veut dire qu'on n'a pas voulu, qu'on a interdit à la Banque centrale de financer le gouvernement directement. Soi-disant, mais ça a été observé dans certaines situations, c'est inflationniste. Partout dans le monde, aujourd'hui, avec la crise du corona, partout dans le monde, cette chose-là est remise en question. La Banque centrale américaine, la Banque centrale européenne, la Banque centrale du Japon, etc., aujourd'hui, alors finance, soit par l'intermédiaire du secteur bancaire, ce qui est coûteux, c'est-à-dire l'État emprunte auprès des banques et les banques se refinancent auprès de la Banque centrale. C'est un système coûteux et qu'il faut remettre en question. Il est nécessaire que la Banque centrale, aujourd'hui, finance directement les politiques publiques pour maîtriser la crise et sortir et soutenir la sortie de cette crise majeure. Ça va demander, encore une fois, des débats, des conflits, des luttes, mais comme pour les 3 options que je vais indiquer, il y a nécessité d'un débat dans la société politique pour trouver l'option de l'intérêt général, et il y a certainement débat, lutte et pression du reste de la société pour qu'on arrive à financer correctement ce qui est demandé au gouvernement et à l'État. Alors, j'ajouterai juste un élément, mais depuis tout à l'heure, je voulais faire, c'est que c'est une pandémie, et donc mondiale. Et donc, une régulation à l'échelle mondiale est indispensable. Ce qu'on n'observe pas actuellement, c'est plutôt le désordre à l'échelle mondiale, et ceci est lié à un autre facteur qui est aussi mondial et planétaire, ce sont les changements climatiques. Et d'ailleurs, les solutions pour sortir de la crise et refonder les actions de développement doivent être corrélées très étroitement aux actions et politiques pour combattre les effets du réchauffement climatique et des changements climatiques qui affectent directement, y compris, notre vie économique et sociale en Tunisie. شكرا سي طاهر. ماهر، فقط نطلب منك زاد، احنا ثم جانب ما تعرضنالوش على المستوى الاجتماعي، هو انه اليوم الحجر الصحي نتج عنه نوع من العنف، عنف متعدد الاوجه، لكن زاد كذلك العنف الموجه للنساء ماذا بينا كانت تتعرض له حتى ولو هو في نهايه الحصه، وتعطينا شنو هي المخرجات، شنو هي في رايك التوجهات اللي يلزم الحكومه التونسيه نتاع اليوم تقوم بها باش نجموا على الاقل خف الضررين. واضح. اذا كما قال سي طاهر نتعاملوا مع الوضع باعتبار الازمه الهيكليه القديمه والوضع اللي احنا قدامه الان في الوقت الحاضر بالاجراءات العاجله. انا موافق سي طاهر انه الجدل حول الديون لابد من دخوله، معناها مش منطقه محرمه، مساله سياسيه بالاساس، وكل دول العالم وعديد حكومات العالم في اوقات معينه ناقشت ديونها الخارجيه باشكال مختلفه، اما بعدم الدفع ولا بالتاجيل ولا باعاده التفاوض ولا باللوديت حول الديون الكريهه الى اخره، اخرها الحكومه اللبنانيه، اخرها في الاكواتور كيف. دونك هناك الان الجدل هذايا حول الديون الخارجيه بالنسبه للبلدان الفقيره او البلدان الناميه قاعد يتقال على لسان
معناها رؤساء دول غربيه ورؤساء دول غنيه مش يعملوا فيه الاعتبارات خيريه، يعملوا فيه باعتبار ان الجائحه عالميه وان فتح العالم من جديد وفتح حركه السياحه وفتح حركه اليد العامله وفتح المطارات سيعني بطبيعه الحال ان العدوى ستبقى وستعود عالميا طونك ما فماش تلقيح وما فماش علاج. هذاك علاش في رايي الحكومه التونسيه عليها ان تكون اكثر جرأه في الموضوع هذا وتدخل في تفاوض جدي حول هذا الامر. الاكثر حاجه ربما تبشر بصفه ايجابيه ان شاء الله يكون امل هذايا متواصل، انه الجدل هذايا حول بين ظفرين حوكمه عالميه داخل الامم المتحده موجود الان. يعني داخل الامم المتحده فما نقاش حقيقي بين خبراء في الاقتصاد وفي علم الاجتماع وفي القانون والسياسه والمسائل الانسانيه رجعوا من اجل اعطاء دور انساني حقيقي لهالمنظمه العالميه هذه اللي تقريبا ما لعبتوش منذ الحرب العالميه الثانيه. اذا عالم ما فيش حرب، عالم تتقلص فيه النفقات العسكريه، عالم فيه اتفاقات على حمايه البيئه، وعالم فيه احترام للحقوق الاجتماعيه لليد العامله، وعالم فيه احترام لحقوق النساء والاطفال والمهاجرين، عالم باش يكون اكثر عادل. وما نجموا نمشيوا بهذا الاتجاه هذا الا اذا كان لعبت المنظمه الامميه والمنظمات المثرى عنها دورها الاساسي سواء على مستوى صحي او عمالي او ثقافي او حضاري الى اخره. دونك هذا معترك اساسي لابد ان تخوضه بلدان الجنوب خاصه والقوى التقدميه والحيه في الشمال والبلدان الغنيه من اجل عالم اكثر عادل في حلبة الامم المتحده وفي الفضاء العمومي بصفه عامه. هذا مدخل اساسي بالنسبه للديون والتوازن العالمي والعالم الاكثر عدل. الجانب الثاني ربما نضيف له مساله بالاساس اجتماعيه واقتصاديه كذلك. عودة السياسات التقشفية مباشرة بعد الأزمة يعني الكارثة. يعني إذا كان نقولوا سننهض بالقطاع الصحة العمومية يعني انتدابات، يعني عدم ترك الأطباء التونسيين يهاجروا، يعني النهوض بقطاع الممرضين، يعني النهوض بقطاع الصحة بتاع الصف الأساسي، يعني انتداب أطباء، يعني انتداب إطارات، يعني تجهيز مستشفيات، وهذه تمويلات. يعني كيف يمكن أن ننهض بقطاع الصحة الأساسية أو القطاع الصحة بصفة عامة ومواصلة سياسات تقشفية؟ ثم القطاع الصحي بصفة عامة والصحة الوقائية والمدرسية والغذائية والتوعوية، هذه منظومة كاملة ما تنجم تلعبها إلا الدولة بشكل استراتيجي وبشكل شامل كما لعبتها دولة الاستقلال في العشرية الأولى والعشرية الثانية من دولة الاستقلال اللي أعطتنا هالجيل هذايا ربما اللي توفر له في وقت الأوقات تكافؤ الفرص. المستوى الثاني كذلك ضروري، ما فما حتى عيب أن نحمي اقتصادنا. اليوم الميزان التجاري بيننا وبين شركائنا الاقتصاديين الأوروبيين وغير الأوروبيين غير متكافئ. هناك العديد من المواد الاستهلاكية التي نوردها بإمكاننا أن نستغني عنها، بإمكاننا أن نتخلى عن توريدها. لي فرانشيز اللي قاعدين نعطيو فيهم لقطاعات عديدة أحيانا في الواقع استهلاكية ونجم نستغناو عليها، يمكن التفكير في مراجعتها. احنا لو كان جاتنا الازمه هذه وحنا امضينا اتفاق لاليكا مع اوروبا اللي كان مقترح علينا عام التالي رانا في كارثه اكثر. الحمد لله ربي ما صحناش. دونك القطاع الفلاحي لابد منه، وكنا نحثوا على انه الاصابه في بعض المنتجات الفلاحيه ربما تكون هامه ولا قياسيه. الامن الغذائي والنهوض بالقطاع الفلاحي انتاجا وتخزينا وتصنيعا وتطويرا، هذا شرط اساسي في المرحله القادمه. الاقتصاد الاجتماعي والتضامني كيف ننهض به ونحوله إلى عنصر أساسي في عملية إنتاج الثروة في المستقبل القريب. القانون موجود وموجود في الرفوف، مش باعتباره اقتصاد هكا معنا موجود في جزر معزولة كما واحة ولا بعض المؤسسات الصغرى، في قطاعات عديدة، في التزويد، في التجارة. الاقتصاد التضامني بالضبط يعني بإمكاننا أن ندمج قطاعات اقتصادية عديدة في التزويد، في التجارة، في الإنتاج، في الزراعة، في الأراضي الدولية. بالنسبة للنساء اللي موجودين الآن ربما في مجال إنتاج الاقتصاد الغير مهيكل، نساعد هالمجموعات هذه على بعض مؤسسات الاقتصاد الاجتماعي والتضامني في عديد القطاعات، وتقف معهم الدولة ويقف معهم المجتمع المدني، وبإمكانهم أن يضخوا معناها إمكانيات داخل الاقتصاد ويخلقوا مواطن شغل قارة ومحمية وفيها حقوق اجتماعية. الحاجة الأخرى الأساسية والهامة هي الجهات الداخلية.
اليوم راهو ما فما حتى إمكانية لإيقاف الاحتقان في الجهات الداخلية إلا بإجراءات اجتماعية ومساعدات عاجلة ما يلزمهاش تقف، لابد باش نلقاو لها حلول. ما كانش راهو إمكانية انتفاضة الأحياء الشعبية وانتفاضة الجهات الداخلية قادم، ومش خاص بينا احنا. يعني عندما تتكدس الثروة في مكان ما فإن البشر يا إما يرجع لها يمشي لها باش ياخذ بايو فيها، ولا ينتفض ويدافع على حقه. هالإطار هذا اللي قاعدين نتحدثوا عليه مش باش يكون الحصول عليه انطلاقا من الانتظار ولا انطلاقا من ربما انتظار الرحمة من يملك الثروة ومن يملك السلطة. هو صراع، ومقدمات هذا الصراع بدأت تتوفر، ومقدمات هذا الصراع بدأت تتخلق. واليوم في تونس فما أرخبيل من قوى المقاومة موجودة في المجتمع، عليها أن تقطع مرحلة أخرى في العمل معا. النقابات، منظمات المجتمع المدني، الحملات، المجموعات، الأفراد، الباحثين، الإعلاميين، كل هذا يشكلوا في رأيي مجتمع ضاغط ومجتمع مقاوم، عليه أن يعمل معا من أجل تغيير ميزان القوى باتجاه الأفضل وباتجاه دولة عادلة. نختم ونقول ونرجع ربما للكلمة الأخيرة اللي قلتها سي محمد، أنه علينا أن نخوض هذه المعركة ونحن حريصين على الديمقراطية. لابد أن تبقى الديمقراطية التونسية مصانة. شكرا ماهر. في الحقيقة الحديث كان خليكم ربما تزيدوا تواصلوا، لكن مش باش نتم هذا. فقط في كلمة ختاما كل واحد باش نسألكم، هل ترى في كروي ولا ريزيليونس قدرة المجتمع التونسي والدولة على أنه نتجاوز الأزمة اللي نعيشوا فيها؟ هل متفائلين وإلا لا؟ حتى ننهي هذا النقاش على أمل أن يتواصل عبر تفاعل ربما المتابعين له. تفضل طه. Il va falloir sortir de cette crise, hein, d'une manière ou d'une autre. C'est que, bon, peut-être que le gouvernement actuel fait ce qu'il peut, il ne peut pas beaucoup. Ça dépend de sa constitution déjà politique, mais avec le travail acharné d'un certain nombre de corps professionnels, bon, on sortira, mais dans quelles conditions et dans quel état et dans quelle situation. Le reste, ça dépendra de la coalition d'acteurs sociaux pour porter et défendre un certain nombre d'actions d'intérêt général, d'actions de réforme, d'amélioration, de programmes, et comment ces aspirations qu'il va falloir préciser pour rassembler des gens, comment ces aspirations peuvent être mises au niveau du pouvoir et du gouvernement. Apparemment, notre organisation politique actuelle, le système politique, le système électoral ne permet pas de faire une coalition forte pour gouverner, réaliser ce qui est le mieux du point de vue de la justice sociale, du point de vue du développement équitable et durable. Et il va falloir se rassembler pour changer cet état de choses. De quelle manière on réussira à le faire? C'est de cela que dépendra l'optimisme ou le pessimisme concernant le futur de notre situation. Je ne sais pas si c'est suffisamment précis, mais voilà, les choses sont, pour moi, dépendent de notre évolution politique. من الشعارات ولا من الاشياء اللي كانت تتداول منذ سنوات قبل الازمه، il faut s'adapter. يعني there is no alternative، ما فما حتى حل. علينا ان نتكيف على الافراد الاذكياء والافراد القادرين والافراد البراغماتيين ان يتكيفوا وان يكفوا عن معناها اي حلم اجتماعي ولا اي قناعه بامكانيه التغيير الاجتماعي
الجماعي من أجل الفئات الفقيرة ولا المهمشة ولا المضطهدة ولا الهشة ولا المظلومة إلى آخره. يظهر لي هالشعار هذا اللي هو في عمقه نيو ليبرالي بالأساس، يعني ما عادش عندنا حتى حل إلا التكيف مع الواقع. الأزمة هذه بينت أنه مصيبة على البشرية، على البشرية ألا تتكيف مع هذا الأمر الواقع، لأن هذا الأمر الواقع لابد أن يتغير. دونك أنا عندي لو دوفوار دو لا ريزيليونس، هناك واجب معنوي وسياسي وأخلاقي وتاريخي أن ننتفض وأن نعود من جديد كقوى مقاومة. بطبيعة الحال العملية صعبة، تتطلب تضحيات وتتطلب ربما خطة عمل وتتطلب ذكاء وتتطلب تنازلات. لكن في 2006 وفي 2008 كانت العديد من التحليلات تقول بأن الدولة التونسية قوية جدا وبن علي قوي جدا والمجتمع المدني ضعيف جدا لكي يغير الأوضاع. ثورة 2011 بينت العكس. أنا نعتبر اليوم أن المجتمع أقوى بكثير من 2006 و2007، منظم أكثر، واعي أكثر. الشباب اللي عاش الثورة عمره 14 عام تو عمره 24 عام وعنده إمكانية تغيير كبيرة. علينا احنا كجيل ولا علينا احنا كفئة اجتماعية أن نكون في تقاطع مع الناس هذوما، وإمكانية بناء une galaxie de résilience et une galaxie de résistance هو المدخل الأساسي للتغيير الاجتماعي. شكرا ماهر. نشكر الضيفين على المساهمة وعلى التفاعل، خاصة ما كانش كل واحد يخطب وحده، وشكرا كذلك للمتابعين لهذه الحصة الأولى. إن شاء الله أجبت على بعض من التساؤلات نتاعهم، بقية التساؤلات ربما نجاوبوا عليهم في اللقاءات المبرمجة. وشكرا للجميع، وتنتهي الحصة على هذا التفاؤل. شكرا ويعطيكم الصحة. شكرا سي محمد، إلى اللقاء. مع الشكر.